مساكم سعيد. لا لسه احنا في صباحكم سعيد بقى. جزء الاكشن والعوم في رحلتنا من الساعه 9 للساعه 11 ومعانا مجموعه قلبها جامد شجعنا قلبهم. ها مين تاني جاي؟ انت هصفي نفسي ولا يلا. لا تعالوا ورايا يلا. لا مش من هنا. تعالوا ورايا تعالوا ورايا يا اولاد. تعالوا ورايا يا اولاد. جاهزين يا اولاد؟ مكانكم كده، مكانكم من مكانكم كده. ايوه المجموعه اللي هناك دي استاذنكم تعالوا كده والجنب ده كده، بس اللي هينط يفضل مكانه هنا. ازاي؟ بصوا بقى يا اولاد، لا يرمي نفسه من فوق، هنطلع نعدي من هنا ونرمي نفسنا على طول. جاهزين؟ احنا عايزين قلب جامد، مش عايزين حد هنا قلبه خساره خالص. يلا. واحد. استنى يا ولا. واحد اتنين وإلى هوب على طول. ماشي؟ نفسك في حاجة قبل ما تعوم؟ يا حلاوة يا ولا. يلا 1 2 3. شوف الكلام. بقلل اهو. اوبا ده اتأخر بس طلع. الحمد لله على السلامة. اطلع بقى وروح هناك عشان تعيدها تاني. يلا اللي بعده على طول. 1 2 3. حلاوة يا ولا. عاش. اللي بعده. ها قلبك جامد. يلا 1. يلا عشان نعيدها تاني. يا قلبي خد كرباج قوي. انت زعلت مين قبل ما تنط؟ ها مين اللي بعده؟ فين القلب الجامد اللي بعده يا اولاد؟ يلا. ها مستعد ولا نص ونص؟ 1 2 3. حلاوة يا ولا. اللي بعده. ها يلا. ها يلا 1 2 3. ارمي نفسك. حلاوة يا ولا. اللي بعده. 1 2 3. يا قلبي ياني. اللي بعده فين؟ يلا جامد قلبك. ها قلبك جامد ونص ونص. يلا 1 2. لف. طب انزل زي ما انت كده. 1 2 3. يا قلبي ياني. يلا جميد يا قلبي. انزل انت الاول. يلا يا قلبي ياني. يلا يا جماعه اللي نط يطلع يعيدها تاني. خلاص ماشي يا جماعه. ما حدش ينط باللايف جاكيت الاحمر. يلا 1 2 3. بص اطلع من قدام غيره. البس واحد اخضر. يلا عدي جميد يا قلبك. يلا ها خلي قلبك جامد. هوبا. ها 1 استعد. 2 مد رجل. يلا 3 الى هوبا. ها قلبك جامد ونص ونص. نفسك في حاجه قبل ما تعومي؟ ايه بقى؟ شفت الكلام يا ولد. انت طلعتي بقى. 1 2 3. يا قلبي يعني ابقي قابليني لو دخلت الدش. ها قلبك جامد؟ ليه؟ خد هنا. رايحه فين؟ انا الخصايه ذات نفسها. مين تاني؟ تعالى عشان نبتديها تاني. يلا يا اولاد. يلا يا احمد. بصي اقول لك على حاجه. خدي لايف جاكيت وتعالي. يلا مش هجيب لك حاجه. هو عمر ولا اكتر. وبعد كده هي الحياه مغامرات واكشن. هتفضلي طول عمرك عايشه جبانه؟ مش هينفع كده. يلا يا احمد. شجعك يا راجل وانا واقف مستنيك تقفز. يا قلبي ياني. يلا على الميه. بص بتعرف تعوم؟ جرب. مش هجرب لك حاجه ولا اي حاجه. طالما بتعوم خلاص هتنزل. اقفل مناخينك وما تاخدش نفسك غير لما تقفل. بس كده. يلا طالما عندك قواعد العوم. اصلك هو المصيف اكشن وحاجات جديده، يا نجربها يا نهرب منها. يلا الارض قريبه جدا. ده فعلا. ايوه ده بس المركب بس هو اللي عايز. خد يا ولا. عيب كده ما ينفعش راجل يقع. لا خد. تعالى. رايح فين يا ولا؟ خد يا ولا. تعالى. رحت فين يا قلبي يعني؟ فين قلب خصايه. تعالى انت. ايوه الفريق بتاعنا الحلو فين؟ عايزين بقى واحد يمتعنا. هو بيقفز يعمل شقلباز بعد النطه اللي عملتها. شقلباز. طالما كده واخد كرباج وكده واخد كرباج.
خد شقلباز. يلا بقى عشان عايز اصور. جرب بقى حاجه جديده. جرب. يلا 1 2 3. ده اتشقلب جوه الميه. يلا. بص اعمل حاجه جديده. شقلباز. ما مش مشكلتك، مش خدت واحد من شويه؟ لا خدت نطيت مسمار. طب جرب خد كرباج يلا. لا مش شرط. مش هجيب لك حاجه. هو كرباج بسيط، علامه من مطروح. السرعه دي حاجه مش بايدي. لا دي حاجه بتاعت ربنا بقى. يلا 1 2. مسمار حلو. لا هو مش هينفع كرباج. لا خد اعمل كرباج شقلباز. عشان لا مش هنزل تاني. احنا الرجاله بنعمل مواقف جديده في حياتنا ونعيش الاكشن والمغامره. يلا 1 2 3. برضه مسمار. انزل انت بقى اعمل شقلباز. وريهم يا نجم الشط، وريهم عوم البط، مفيش بعد كده. يلا قلبك جامد. ابتدي وقع. 1 شقلباز. 1 2 3. هنشوف بقى الرشاقه هنا بقى والحيويه كلها. يلا 1 2 3. ده اكيد حد داعي عليه دعوه وحشه. خد كرباج ملوك. اللي بعده قلبك جامد. بفضل الله. عايزين بقى نشوف بتوع بورسعيد. بحر بورسعيد بقى وقناه السويس يا ولا. عايزين بقى شقلباز ولا مفيش اي شقلباز معانا. وانت ما اخافش تاني. تعالي خدي شقلباز. انت اللي هتعملي شقلباز وربنا على النعمه. اجرأ واحده النهارده واجمد قلب النهارده. خايفه لا دماغي تفرقع بالمره. لا مش هجرى لك حاجه. اعمار كلها. يلا عدي. بصي شقلباز حلو بسيط، مش هيحصل لك حاجه. خلي قلبك جامد. يلا يا بابا. طب بصي انزلي انت عشان لو غريتي يصوتوا عليك. اتفقنا؟ يلا بضمير ماشي. ده بتشوف بتوصيك ازاي. صوت بضمير. هنوزع شربات. شفت الكلام يا ولا. بصي بقى شقلباز ازاي. انزلي يعني زي ما تيجي معاكي. يعني المفروض تدينا وشك وتنط بقفاكي. 2. جربي اللي يجي معاكي ماشي. لا انا مش هغامر بحياتي. ولا يهمك عادي. اعمار كلها. يلا 1 2 3. شفت انت اللي هو انزل برجلك اليمين. يلا يا ولا جمد قلبك يا ولا. يلا بسرعه. 1 2 3. حلاوه يا ولا. اللي بعده 1 2. هيلا هوب هيلا. شفت خد البحر بالحضن بس البحر ما كانش راضي عنه. فخد كرباج. يلا اللي بعده. يلا عايزين نختم بيكم اللايف كده. عايزين شويه شقلباظانات حلوه. مفيش حد هنا معانا طرزان يدينا شقلباظ. يلا 1 2 3. لا بص ممنوع تنط بلايف ده. روح غيره البس واحد اخضر وتعالى. يلا جمد قلبك. 1 استعد. 2 مد رجل. 3 ادينا شقلباظ ولا الهوا. بص انت املنا فيك وربنا. شقلباظ حلو كده. يا حمو هتعمل شقلباظ. والله شكل حمو جاي يغرق النهارده. بص انا عايزك تنزل وتعيش حياتك وتنسى النازله دي. هتنسيك الماضي والحاضر. الثانيه بقى هتجيب اجلك. هتجيب لك فقدان ذاكره لاي حاجه حصلت لك في حياتك وهتخليك تبدا حياه جديده نضيفه خالص. يلا بص احنا النص بتاعها لا من هنا اهو. يلا مش هجرى لك حاجه. يلا دايخ يعني ضغطك واطي. تنزل ضغطك يلا تبقى تمام. يلا جمد قلبك. هي الحياه مغامرات واكشن واثاره وتشويق. يلا احنا قلبنا شوبير مش هينفع. لا ما تجمد قلبك ولا يجرى لك حاجه. خد بالك احنا عندنا عده وامكانيات. لا تقلق. يلا بس سيبه. لا طب ما اسمها ايه. ما تكبحوش الجناح بتاعه. سيبوه يطير يا ولا ورفرف في الفضاء. اوعى حد يخوفك. الحياه كلها مغامرات واكشن. يا نعيشها يا نهرب منها. يا نعيشها فل. ايوه يا نموت احنا الكل. قلبك جامد. 1 2 3. ده ما طلعش. عاش
بص قواعد الغرق عندنا 3: تشرب ميه كتير، تفرفص اسرع، يغمى عليك بسرعه. يلا تنزل يا حوده. طب نجيب احتفام لك لما تنزل. ها هتنط؟ تمام. يلا بقى تحيه بقى نطه لكل اهل بورسعيد. نفر معديه عباره. ها يلا، وتحيه خاصه لكل ربان مركب بورسعيد. حلاوه يا ولد، قلبك جامد. يلا عايزين انطلاقه التنين يا ولد. يلا 1 2 ايه لا هوب. حلاوه يا ولد. يا حوده هتنزل دلوقتي ولا تقعد شويه؟ طب يلا. لا عايز انا اصورك. صورني؟ اه استنى هنشوف السمكه بتاعنا ده هيعمل ايه. بص كده 1 2 3. يا عيني عليك يا حوده، يا عيني عليك يا حوده. شفت الكلام يا ولد؟ يا ما نفسي اتعلم العوم وابقى زيك. ارمي هوبا. حلاوه يا ولد. يلا نختم دي 1 2 هيلا هوب. غسل ماضيه كله وهيبدا بقى حاضر جديد من هنا من مطروح. يلا كل سنه وانت طيب. بس كده، ده بقى كان فيديو لاكشن وعوم في رحلتنا من 9 ل 11. بشكركم جزيل الشكر على المتابعه الجميله دي. اتمنى يا رب اشوفكم سعداء دايما في افضل حاجه. مطروح وبسين وفيها كل سنه متجمعين. معاكم منجي مطروحين، مع السلامه.